راكم خاوتي؟ ان شاء الله كاع تكونوا bien. اليوم review جديد على outil جديد، agraveuse cloueuse تاع la marque Wolfcraft. Agraveuse cloueuse تاع la marque Wolfcraft، la référence CNS S20 LE. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم كاع كيفاش تخدم، كيفاش تفونكسيوني، تسمى fonctionnement كاع نوريه لكم. شوفوا معانا. Bon خاوتنا، قبل ما نبدا الفيديو نقول لكم عكسه باش ما تنساوش تشتركوا في القناة باش نزيد نجيب منتوجات جدد ولا نزيد نبوستي les vidéos يفيدوكم، ولا انا نحط les vidéos هكا باش الانسان كي يروح يشري ولا على بالو راح يشري ولا هكا. المهم ما تنساوش تشتركوا في القناة. بسم الله، نفتحوا la boîte. قبل ما نفتحوا la boîte، la référence تاع l'agraveuse cloueuse هادي CNS S20 LE، batterie toujours 20 فولت. كاين deux modèles في 20 فولت، كاين 4 امبير، كاين 2 امبير. هنايا shooting rate par minute. هنا الله اعلم la vitesse، شحال من حبة تطلقها في دقيقة. هذه تطلق 20، 20 frappes par minute. كارتوشة تاعها تحمل، الكارتوش تاعها تحمل 100 pièces. واش تاني؟ 100 pièces. هذا ما كان. نتكل على ربي، نفتحو la boîte، نفتحو la boîte. نقدم لكم كاميرا، نفتحو la boîte. La boîte واش يجي فيها؟ عندنا les agrafes، les agrafes طاحو. عندنا هانديك les agrafes، دا les agrafes الاخر. دوك نحكي لكم فيها عفسه، دوك نوضحها لكم خير. Les agrafes اللي تلقاوهم في ال marché هادو الله اعلم واحد ال quatre ولا hauteur. المشكل حنا اللي اكزيستي في ال marché هذا مشكل كبير، اكزيستي غير تاع ال huit، قلنا تاع ال quatre ما لقيتهمش. تما ال clou تما راح تخدم لك بزاف cloueuses. Les clous هادو كاين clou F من côté F. Dimension la hauteur maximum تاع les clous تاع les agrafes 32. المهم هادو les agrafes هنا، وعندنا l'agraveuse تاعنا. وعندنا catalogue toujours. صح، هاي لك، هاي عندنا من الفوق ال bouton. سقم كاميرا ما راهيش بيها كاع. هاي l'outil هذا هو. عندنا منه bouton هذا لهنا تفتح الكارتوشة تاعك، هاي ديك تحمل 100 pièces. عندنا هنا تحمل حتى 32. La puissance منا تنقص الضربة تاعك وتزيد. هذا واش عندنا الله اعلم. دوك نسي وال batterie تمونطا منا. دوك نديرو les essais تاعنا. عندنا كيفاش تمونطي les agrafes تاوعك على الاخرى. هايداك انا مع الاول كي سييت لتحت، كي سييت لتحت ما تغلقش، لازم تحطهم toujours للفوق، خاطش الفوق عندهم l'entrée. حطهم من الفوق، حطهم من الفوق تغلق، c'est bon هاكا يفونكسيون. C'est bon. هكذا عندنا وعندنا les clous. Les clous هاذيك منا تغلق. انا عجبتني من جهة clous هايلة، جهة clous كيما يقولوا تعاون بزاف. دوك نديرو les essais تاعنا، ريحو معانا شوفوا الفيديو حتى الاخير باش نفيدكم، باش تعرفوا كيش هي شو. Bon l'emplacement تاع ال batterie هكذا منا، هكذا c'est bon، batterie مبلاصية. دوك ال test تاعها فيها sécurité، كي تعبز تشوف الضو، كي تعبز تشعل الضو، فيها sécurité صح. انا واش نسيو la vitesse الناقصة كاع ونشوف فيها à vide. هايداك تعبز بعد وحدها تشارجي، وحدها تضرب. دوكا نسيو وحدة فوق خوتها، وحدة فوق خوتها. هايديك محكومة كلش. أنا فاش نسحقات أنا كي نخدم les gabarits ولا نكولي عفايس في les zones 45 هايلة بزاف. واش ثاني la hauteur تاع ال clou حتى 32 تما تخدم لك، تخدم بها في ال bois contreplaqué. عندها مشكل واحد برك، المشكل اللي هو les agrafes ولا لقيتوهم بالسيف. انا ما لقيتهمش، حوست هاد الايامات ما لقيتش، mais normal. بصح les clous كاين من 14 حتى ل 30، هادي تسهل لك بزاف. تما انا في الخدمه تسهل لك بزاف، تحب خير ما تفيسي من داك تفيسي ومن داك زعما باش تفيسي تحكمها ب les clous ومن بعد تفيسي direct la ventouse، باش واحد ما تبقاش دير les serre-joints ولا اخر، تحكم provisoire ومن بعد تفيسي. المهم ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا زر الجرس. تلاقوا فيديو اخر ان شاء الله في review جديد. سلام.